نحن نحكم مثلا برقة يقولوا مدينه سياحيه ضخمه والسياحه نتاعنا ماشيه تتقدم، بالعكس السياحه نتاعنا في برقة ماشيه وتاخر. بالتالي عندنا وثله من احسن الوثله محسوب في تونس، يخدموا شهر شهرين يلعبوا علينا، ينزك يخدم بيك لا يصب عليك لا تاخذ لا بريمك لا حد شيء، تخدم شهر شهرين تقعد 10 شهور بطال. شكون في تونس ينجم يعيش بشهرين الخدمه اللي هي حتى باجور متدنيه؟ قطاع سياحي مش وثله كله مسكره في البرقه. شيء يأسف مطارنا عندنا مطار جهه طياره في العام اللي هي نتاع الحجاج كذلك هي تخدم كل شيء مسكر في البرقه. نحن ماذا بيتنا اللي عندهم اصحاب النزول في البرقه يجيو يحلوا الوطن نتاعهم يخدموا لارواحهم، نحبوا بلادنا تتقدم لقدام، نحبوا السياحه موجوده في البرقه، نحبوا تخدم. شكون ما يحبش بلادها تخدم في الولايه؟ نحبوا بلادنا نقدموا بها لقدام. سمعني باش يوصل صوتك لازمك تعمل الحل هذاك هو الحل باش خاطب القوم بما يفهمون. وصلتوا خرجتوا لنا قسنا الطريق، هذاك هو الشيء اللي لازم باش نوصلوا باش نتحاوروا مع بعض. الى جانب مطلب التشغيل ومطلب يعني كجهه كلها اعطيني شكون عنده مسائل اخرى معناها. عندنا مسألة أخرى اجتماعية أو صحية، نعانوا لهنا من مشاكل البطالة، مشاكل اجتماعية، كارني نتاع أدوية معظمها ما عندهاش، 4 و5 في عالية بطالة ما عندهاش كارني باش داوي، واضح؟ هذه المشاكل نعانوا منها. وعدة مشاكل أخرى، الإدارات المعتمد واحد ما عادش يستعرفوا بها، المشاكل المعارف قاعدة موجودة، الأبواب الكل طرقناها، المحسوبية واضح، المطالب قدمنا عدة مطالب لا حياة لمن تنادي، ما استجاب حتى لنا. كلها قاعدة بطال، أول مرة توصل ونحكوا مع قناتها، أول مرة ما تبدل شيء. كل شيء قاعد اراضي 430 هكتار 430 هكتار يزرعوا فيها ناخذتها الدوله يزرعوا فيها من عام مره يزرعوا فيها قاعده هامله 3 خدامه قاعده هامله فيها 3 خدامه يخلصوا ب3 شهور وياها فلوسها اللي كانت تدخل يخلصوا خدام. عندنا هنايا مركب عنف كان يخدم في 200 عائله اليوم سكر وعليش؟ ما نعرفش وين معمل هنا طريق المطار.